السلام عليكم، صحة عيدكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيناكم بفيديو جديدة. على بالي في شحال ما بنتش، et c'est comme ça، انا نبغي ندير فيديو حتى تكون عندي une idée هكا ولا sujet يبان لي شباب. اليوم خممت في واحد ال concept سميته قصص المراهقة، سميتها قصص المراهقة، ودوك نقول لكم علاقته مع هذا ال jeu هذا اللي داير. كملوا مع هذا، voilà هذا jeu تاع كونغ فو يسموه سيفو، يسموه سيفو كما راكم تشوفوا، تاع ضرب تاع كونغ فو. ايا نولي ال concept اللي قلت لكم عليه. شو نكملوا مع هادي، سكيفي لها ويعطيه. غادي كل خطره كل ما ندير فيديو نحكي لكم على concept، وشغل نولي نسي ندير هذاك ال jeu اللي نلعبه يكون عنده علاقة مع الحكاية اللي نحكيها. الحكاية هذه صرات لي كنت نقرا في ال CEM، كنت نقرا في ال CEM، كنا نديرو sport. هيا في وقتنا ما كانوش يخلونا نلعبوا بولو في ال sport، كانوا عاطينا غير ال basket وال hand وال volley. هذه بين قوسين غادي نحكي لكم على هذه parce que c'est bizarre. بولا هي le sport plus populaire في l'Algérie، بصح لا ما ديرش بولا، دير حاجة ماشي اللي ما يلعبوهاش الناس، صح معليش. هيا انا كنت نلعب basket هكا concentré، شغل باغي نتيري un panier. هيا كان عندي واحد صاحبي يسموه نور الدين، عيطوا له نونو، كان صاحبي intime في ديك l'époque هادي، راني مسلم عليه لا غيتفرج هاد الفيديو. باغي نتيري انا panier كيما هاكا، ايش يجي مورايا ايا بال tibia، شغل بال tibia يضربني بضربه شغل عند الفخذ، عند les cuisses. هيك شغل انا داير كيما هكا باغي نقيس panier، طحت كيما راني هكا، طحت هكا position يدي في السما وال genou في الارض. هيا درت عنده، هيا قعدت نعرفي ولا لا مالك انت مريض منا. حنا بكري كان عندنا هكا عقليتنا هكا، نسيو الضرب هكا، نسيو في صحابنا، كل ما يكون صاحبه كل ما ياكل الضرب. صح شوفوا مال هذا. I'm barely breaking a sweat. هذا زعما راه لعبه واعر هذا، صح هذا مع ال personnage تاعنا. صح نكمل لكم الحكاية. هيا صح انا طلعت للدار وقعدت مقرد واحد السيمانتين وانا مقرد من هذيك الضربة. هيا صح انا كان على بالي بلي هذا صاحبي، هنا باش نحكي لكم على العلاقة بين هاد l'histoire وجو. هذا صاحبي كان يتريني كونغ فو، تسمى كانت عنده ضربه تاع tibia، راني نقول لك ما نحكي لكش، كان واحد العام ولا هو يتريني. صح هيا انا شادرت كي راح لي داك التقراط، رحت للصاله تاع الكونغ فو اللي تريني فيها هو، كانت غير حدانا في l'hippodrome. كان عندنا واحد يسموه الشيخ خالد، راه دوك بخير، اللي تريني كونغ فو، normalement يعرفها parce que مازال راه يدرب. الصاله ماهيش حاله هنا في l'hippodrome parce que بلعات، mais راه حال في بلاصة اخرى. المهم الله يدوك راه بخير ان شاء الله، علمنا بزاف صوالح الله يبارك. ايا دخلت قلت له باغي نتريني من، قال لي صح مرحبا بك. منو شو نكملوا مع هادو، هاتشو غادي نضربه بطابوري. هيا روح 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 روح، سكيفي له. ايوا نكمل لكم الحكاية. قعدت نتريني واحد 4 mois وانا نتريني. ايا l'entraînement هذا تاع كونغ فو كنا نعيطوا له كينغ فو في ذاك الوقت. l'entraînement هذا تاع كونغ فو فيه ثلاثة تاع les séances. ال séance الاولى la boxe، شغل نخدموا بها غير la boxe كيما هكا. وال séance الزوجة كرعين كيما هكا غير كرعين. وال séance الثالثة la lutte، شغل كونغ فو جي sport complet. ايا في ال séance الزوجة باش انت زعما تقصح الكرعين تاعك، كاين واحد l'entraînement يديروه صحاب كيك بوكسينغ وصحاب كونغ فو. كي داير هاد l'entraînement، واحد صاحبك يقعد قاضب pneu هكا عنده مقنبع وقاضب pneu هكا عنده في يده، خلينا نحكو مالك، اروح مالك. ايوا انت بال tibia تاعك تولي تضرب في pneu حتى تقصحها غاية هذيك ال tibia هذيك، باش تولي تضرب واحد تقجعه. ايا باش تعرفوا هو عام ويتريني قصح في ال tibia جا سيها فيه. صح قعد تريني 4 mois منه قصحت ال tibia مليح. ايا خطره دخلت الحومه هكا، دخلت في الحومه لقيته واقف مع صحابي تما هكا يضحكوا ويطنزوا هكا. ايا هو شغل كان لاهي في la conversation. ايا وانا دخلت له موراه كيما هكا، دخلت له كيما هكا كيما راني دخلت لدروك. غاتشوف نحكوا مع هذا. Where is he? تشوف كي ندخلوا عند هذا الباب نكمل لكم الحكايه. هذا هو سيفو اللي رايح يحوس عليه personnage تاعنا. Stop. Yang. Of Yang. course. هذا الشيخ خالد تاعهم. Sifu. You know why I'm here, don't you? Just step aside. You were a mistake. You were a mistake. هذا المدرب تاعه بينه هو اللي دربه. I should never have taught you. Should never have taught you. Now you know. لا ما too موكونغا ما much. علمتكش. كاين حاجه راهي في ذاك الصندوق راهم يحوسوا عليها. المهم هنا رانا عاد في ال début تاع ال jeu، By مازال ما returning here tonight, نقضبوا you've كاع given les me a mouvements second كاع. chance. غادي دابزه. This time I will do what I must. صح سيدي. هاي دابزنا بقمجه وكلاسيك. معليش. هيا المهم نكمل لكم الحكايه. قعدت نتختل كيما هكا ونعطيه بال tibia في ال jambe par derrière كيما دار ليه هو. هيا طاح بنفس الطيحه اللي طحتها انا، كنت نلعب basket. هيا دار عندي كيما هكا، هيا شغل دار عندي هو مضرار. هيا قاعد يضحك، قاعد هابل بالضحك. قال لي رب العالي، قال لي 4 mois 5 mois باش خلفتها لي. قلت له واه، قلت له كنت باغي نقصح ال tibia تاعي مليح باش كي نضربك تحس بها، ماشي كيما مقبل ما كنتش نتريني قاعد نضربها بالك ما يحسش بها. Parce que كي تكون تريني كونغ فو ماشي غير تقصح ال tibia، تقصح même ال jambe تاعك باش كي تجي ضربه تلاقي مليح. هياك شغل على لقطه كيما هادي دخلت نتريني كونغ فو، قعدت عامين شاركت في des compétitions كاع، حتى جا العام تاع الباك يا حبست في ذاك العام نريفيزي هكا. روحي انا كنت هكا نتريني حاجه ومن بعد نكره نعاود ندخل حاجه. عشان ترينيت les sports في حياتي، درت كونغ فو، gymnastique، la lutte، بولا. هيا المهم هذه هي الحكايه تاع قصص المراهقه، حاجه تاع زعاقه ولات بصح ولات entraînement كونغ فو ويعطيه ها الهضره. عندك الفالي كملوا هاد ال boss fight، ما جايش نحبسوا الفيديو هنا اللي تشوفوا شكون غادي يربح بين هادو الزوج. La phase 2. When I look into your هيا اروح eyes, اروح I هيا see اروح اروح nothing اروح but a frightened, اروح. angry child. قار علينا نضرب، عرفتها صح، وانا نقار على هو يضرب باش اسكيفي. هذا اجبد تجبد، راه يضرب 3 ضربات حسبتهم، واحدة زوج esquiver. هضرت قبل الوقت. كمتك. Esquive الاولى، esquive الزوجه، راحت لي الثالثه. ايوه ايوه ها الهضره قلبه. قريان راه خازن في بلاكار. هذا شي يكون هذا ولده ولا شاه؟ هاد القابسه خصنا نعرفو شا فيها. باينه فيها كاش سر ولا هكا تاع كونغ فو. قال show yourself. هنا تخير تلعب شيره ولا شيره. هيرو بوي. تسمى لا خيرنا شيره كنت غادي تخرج شيره من بلاكار. باينه هاد الصغير هذا هو اللي غادي ال personnage اللي نلعبو به، بالك ينتقم مع هذا، ينتقم على هذا في la fin. Sûr sûr. يقدر يشوف فيه. جبد له غادي يضربه، لا ضربه ب plat باينة غير غاشه. المهم حبسوا الفيديو هنا باش ما نطولوهاش بزاف. ان شاء الله يكون عجبكم هذا ال concept هذا، لا عجبكم قولوا لي في les commentaires باش نشوفوا لا نزيدوا نديروا des vidéos واحد اخرين كيما هكا ولا نبدلوا. المهم ان شاء الله كيما ان شاء الله تكونوا بخير و à la prochaine ان شاء الله. وما تنسوش تهلاو في les commentaires تشجعونا شوية وما نعرفوا بلي راكم باغيين هاد راكم تتفرجوا. ايا à plus. Father.